الحمد لله رب العالمين الذي أكرم هذه الأمة بالإسلام وشرفها بالقرآن وزينها بسنة سيد الأنام. أحمده سبحانه تبارك وتعالى وأشكره على جزيل نعمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها النجاة يوم الزحام. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، إمام المتقين وسيد العلماء وقدوة للعاملين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستقام على سنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن من أجل نعم الله تبارك وتعالى على عباده أنه يوفر عباده مجالس العلم، فإن هذه المجالس هي رياض الجنة ومواطن نزول الرحمة وحفوف الملائكة ومواضع ذكر الله عز وجل. أيها العلماء الأفاضل من شتى بلدان العالم، وأيها الحضور الكرام من الإخوة والأخوات والبنين والبنات والمستمعين والمستمعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه ليسعدني أن أشارككم في هذا المحفل العلمي المبارك الذي يجمع بين تكريم حملة العلم واحتفاء بخريجات العلوم الشرعية الإسلامية. وقبل كل شيء أنا أتوجه بالشكر الجزيل إلى إدارة هذا الصرح العلمي المبارك والقائمين عليه والمشرفين ومسؤوليها، وأخصهم بالذكر مضيفنا المبجل العالم النبيل الأخ الفاضل الشيخ ذهيب أحمد إقبال حفظه الله ورعاه، وكذلك الشيخ عبد الله حفظه الله ورعاه. فالقائمون على هذا الصرح العلمي المبارك جعلوا خدمة العلوم الشرعية رسالة لهم، وسخروا جهودهم لتخريج أجيال من المؤمنات العالمات الصالحات. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في هذه الجهود المباركة، وأن يجعل أعمالهم خالصة لوجهه الكريم. ولا شك
أن إقامة مثل هذه البرامج ليست احتفال فقط، بل هي إعلان بأن رسالة النبوة ما زالت حية، وبأن ميراث الأنبياء ما زالت محفوظا في صدور الرجال والنساء. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه. وبعد ذلك أزف أطيب التهاني إلى بناتنا وأخواتنا الكريمة اللاتي أتممن دراستهن دراسة المنهج النظامي، دراسة العلوم الشرعية، فهنيئا لكن هذا الشرف العظيم، فإن الله سبحانه تبارك وتعالى لم يختركن إلا خيرا أراده الله عز وجل بكن، فلتعلم كل واحدة منكن أن شهادة اليوم ليست نهاية الطريق، بل هي بداية المسؤولية، مسؤولية عن الدعوة إلى الله، مسؤولية عن تبليغ الدين، مسؤولية عن نشر العلم. لقد كن طالبات للعلم، واليوم أصبحتن مسؤولات عن تبليغه ونشره وإشاعته. يقول الإمام عبد الله بن المبارك رحمه الله: أول العلم النية، ثم الاستماع، ثم الحفظ، ثم الفهم، ثم العمل، ثم النشر، ثم الدعوة إليه، ثم تبليغه. فاحفظوا هذا الترتيب، فإنه طريق العلماء الربانيين. أيها الإخوة والأخوات، أيها الأحبة، إن حديثنا اليوم متعلق برجل من أعلام الإسلام، وبإمام من أئمة المسلمين، وحافظ من كبار حفاظ السنة. إنه هو الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى السورة الترمذي رحمه الله تعالى. كان رحمه الله ولد سنة 900 من الهجرة، ونشأ وترعرع في بيئة علمية، ورحل في طلب الحديث آلاف من كيلومترات إلى شتان بلدان العالم. أخذ عن كثيرين، عن الأئمة الكبار، ومن أعظم شيوخه الإمام البخاري رحمه الله، والإمام مسلم رحمه الله، والإمام أبو داود رحمه الله، وقتيبة بن سعيد رحمه الله، وما إلى ذلك. ولكن الإمام الترمذي رحمه الله تأثر من أستاذه الإمام البخاري رحمه الله تأثرا بالغا، حتى أصبح
من أعلم الناس بعلوم الحديث وعلله. يقول الحافظ الذهبي رحمه الله في شأن الإمام الترمذي رحمه الله: كان حافظا إماما رأسا في علم الحديث وعلله. ويقول ابن الأثير رحمه الله تبارك وتعالى في شأن الإمام الترمذي رحمه الله: وكان من جملة الأئمة الذين يقتدى بهم. فهذا هو الإمام الترمذي رحمه الله رحمة واسعة. لقد ألف الإمام الترمذي رحمه الله كتابه العظيم الجامع المعروف، الجامع للإمام الترمذي والسنن للإمام الترمذي. إنه ليس مجرد كتاب، بل هذه مكتبة علمية متكاملة. ومن أبرز خصائصه 5 أمور. الأول الجمع بين الحديث والفقه، والثاني بيان درجة الحديث، والثالث الاهتمام بعلل الحديث، والرابع بيان العمل بالحديث، والخامس حسن الترتيب وسهولة العبارة. أما الأول يعني الجمع بين الحديث والفقه، فأنتم تعرفون وتعلمون أن الإمام الترمذي رحمه الله لا يكتفي بذكر الأحاديث، بل يذكر مع سرد الأحاديث أقوال الصحابة والتابعين والأئمة المتبوعين، ويبين مذاهبهم. ولذلك سماه العلماء كتابه الجامع كتاب المحدثين والفقهاء. يعني سماه العلماء الجامع للإمام الترمذي كتاب المحدثين والفقهاء، لأن الإمام الترمذي رحمه الله يهتم في كتابه بالجمع بين الحديث والفقه. والثاني بيان درجة الحديث. أنتم تعرفون أن الإمام الترمذي هو أول من اشتهر باستخدام واستعمال مصطلحات خاصة، مثلا هذا حديث حسن، وهذا حديث حسن صحيح، وهذا حديث حسن غريب، وهذا حديث غريب، وما إلى ذلك. فالإمام الترمذي رحمه الله يبين درجة الحديث ويذكر أقوال الأئمة في رجال الحديث، وهذه من ميزات كتاب الإمام الترمذي رحمه الله. والثالث الاهتمام بعلل الحديث. إن الإمام الترمذي رحمه الله بعدما يذكر الحديث في كتابه كثيرا ما يقول: وفي الباب عن فلان وعن فلان وعن فلان. وبهذا يبين اختلاف الروايات، ويذكر كلام الأئمة في الرجال. ورابعا العمل بالحديث.
كثيرا ما يقول الإمام الترمذي رحمه الله في كتابه بعد سرد الأحاديث: والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم. هذه الجملة مذكورة في أمكنة كثيرة في الكتاب للإمام الترمذي رحمه الله، وهذه ميزة عظيمة، إذ يربط بين النص والفقه. يربط النص الفقه، يربط النص العمل، ويقول: والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم. والخامس حسن الترتيب وسهولة العبارة. لهذه الخصوصية بقي كتاب الجامع للإمام الترمذي يدرس في المعاهد الدينية والمدارس الإسلامية حتى الآن، وإن شاء الله يدرس إلى قيام الساعة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا للعمل بما في كتابه الجامع للإمام الترمذي. أيها الأحبة، لقد ختم الإمام الترمذي رحمه الله كتابه بحديث رواه عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحك وخالق الناس بخلق حسن. ذكر الإمام الترمذي رحمه الله هذا الحديث في آخر كتابه، وكأن الإمام رحمه الله يقول ناصحا لطلاب العلم، مخاطبا لطلاب العلم: إذا أردتم أن تنتفعوا بهذا الكتاب فاجعلوا خلاصة حياتكم هذه الوصايا الثلاث، الوصايا النبوية، الوصايا المهمة الأساسية. الوصية الأولى: اتق الله حيثما كنت، يعني اتق الله في السر والعلانية. هذه وصية الله تبارك وتعالى لجميع الأنبياء، كما قال الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. الوصية الأولى التقوى لله في السر والعلانية. اتق الله في البيت، راقب الله في السوق، راقب الله خارج البيت، راقب الله في الوسائل الاجتماعية التواصل، راقب الله في السفر، راقب الله في الحضر. فإنما العبرة برقابة الله عز وجل ليست برقابة الناس. هذه وصية مهمة لكل من أراد أن يبلغ درجة الفلاح، ولكل من يؤمن بالله واليوم الآخر. والوصية الثانية: أتبع السيئة الحسنة تمحك. كل بني آدم يخطئون،
كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم خطاؤون وخير الخطائين التوابون. فكل بني آدم يخطئون، ولكن المؤمن لا يصر على الذنب. عندما يذنب وحينما يرتكب جريمة يبادر إلى التوبة، يبادر إلى الاستغفار، يبادر إلى الصلاة، يبادر إلى الصدقة، يبادر إلى تلاوة القرآن، يبادر إلى أداء حقوق الله عز وجل، يبادر إلى أداء حقوق عباده، لأن الحسنات يذهبن السيئات. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا للعمل بما يرضاه. والوصية الثالثة: خالق الناس بخلق حسن. وهذه الوصية يحتاجها العالم، وهذه الوصية يحتاجها العالم أكثر من غيره. فبعض من العباد وبعض من الإنسان يبلغون بعلمه إلى رتبة عالية، ولكن لا ينتفع الناس بعلمه لسوء خلقه. يقول الإمام عبد الله بن المبارك رحمه الله: نحن إلى قليل من الأدب أحوج منا إلى كثير من العلم. نحن إلى قليل من الأدب أحوج منا إلى كثير من العلم. فهذه هي الوصايا النبوية والوصايا المهمة الأساسية التي يلاحظها المؤمن والمؤمنة. وأخيراً أقول لبناتنا وأخواتنا الكريمات: اللاتي يدرسن في هذا المعهد العلمي المسمى بدار الفلاح، هنيئا لكم هذا الشرف العظيم. واعلموا أن الأمة الإسلامية تحتاج إلى مرأة مسلمة عالمة. الأمة تحتاج إلى معلمة. الأمة تنتظر إلى مربية. الأمة تحتاج إلى حاملة للقرآن والسنة. فاجعلن بيوتكن يا أخواتي الكريمة مدرسة للإيمان. اجعلن بيوتكن مدرسة للإيمان، وأولادكن حاملة للقرآن، واجعلن هذا العلم سببا للتواضع لا للتكبر، واعملن بما تعلمن، فإن ثمرة العلم هو العمل. فإذا خرج طالب الحديث من مجلس العلم أكثر خشية لله تبارك وتعالى، وأحسن خلقا للناس، وأكثر توبة إلى الله واستغفارا لذنوبه،
فقد حقق ثمرة العلم. أيها الإخوة والأخوات، ولقد تعلمنا من الإمام الترمذي رحمه الله أن حفظ السنة المشرفة ليس غايتنا بذاته، إنما الغاية هو العمل بها، يعني العمل بالأحاديث الطيبة والسنة المشرفة، هذه هو الغاية. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا والسنة المشرفة نور صدورنا، وأن يبارك في هذه المؤسسة العلمية المباركة وفي علمائها وفي طلابها وفي مؤسسيها. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذه الختمة فاتحة خير وبركة، وأن يرزق الخريجات الإخلاص والقبول، وأن يجعلهن داعية إلى الله بصيرة على ذلك. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أختتم بهذا كلامي، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضاه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فضيلة الشيخ مولانا المفتي محمد رفيق.